جاي اخذ غداء من التكيه، لانه الوضع عندنا في غزه بشكل عام كارثي صعب. انا وضعي كمان غير وضع غزه، انا وضعي تحت الصفر، ما فيش معي اقدر اوفي الحاجه من اي شيء من المستلزمات، واللي موجود غالي. الحياة غالية، لا في أكل ولا في شرب ولا في شغل، يعني ما فيش حياة خالص. ما الواحد مش قادر يعني يدبر أمور الحياة والمعيشة، مش قادر يجيب الطبخة. لو بدك تجيب واحد طبخة بدها تكلفه تقريبا 60-70 شيكل، يعني لو بدك تشتغل دوبك تجيب 10-20 شيكل، هذا إذا لقيت شغل. من غاد من واحد